شو فؤاد انت هون وانا بدي بارك لك. يا ابو شو؟ على شو؟ الف الف مبروك. على شو؟ شو على شو؟ وين عايش انت؟ والله ما عرفت على شو. لك شلون ما عرفت على الانتصار تبعكم اليوم؟ عم تمسخر يعني؟ ما عم تمسخر، انا عم تمسخر لما تكون الشغلة مقنعة ومنطقيه انا برجع. بتعرف امبارح شو قلت لهم للشباب؟ شو قلت لهم؟ قلت لهم جواد الا ما يرجع لعقله وينضم النا. لك يا حبيبي ما شاء الله عنكم على الانتصارات، ما شاء الله، شو الانتصارات؟ تعليق العضوية مو؟ انا تعليق العضوية شغله اهم بكثير. مهله 3 ايام؟ اهم. غضب اردوغان واوغلو. طب شو بدنا غضب اردوغان؟ شو بدنا فيه نحن؟ عم لك شغله مهمة. مقاطعه اوروبا للمصرف المركزي. اخي المهم الف مبروك لك ولكل جماعة المعارضة الداخلية والخارجية ولكل المجالس المشكلة في امريكا واوروبا وتركيا كمان، الف مبروك لكم. بس على شو؟ على القرار الديمقراطي الاوروبي بمعاقبه ومقاطعه وملاحقه المدون الالكتروني عمار اسماعيل لانه يجيد استخدام الانترنت. لك فلتحيا الديمقراطية، ما اروع الديمقراطية يا بجم.